Billet d'entrée في المترو، قال لك شنو؟ تصير لنا inflation و l'amortissement طالع و l'investissement طالع والدينار طايح. كيفاش تحب تردها؟ وكيفاش تحب بعد le parc نتاع Transto يتحسن وال transport public يتحسن؟ كيفاش تحب هذا الكل؟ Donc هذوما حاجات مؤلمه، خلي نقولوهم une fois pour toutes، والحلول ماهيش باش تكلف فلوس، خاطر ما عادش عندنا فلوس. خاطر ما عادش عندنا فلوس. اليوم فضل عبد الكافي، التوصيف نتاعو توصيف يتفقوا فيه برشا ناس، ولكن اليوم il a eu le courage de dire tout haut ce qu'on pense tous tout bas. كل صدق، قالوا مرارا وتكرارا. قالوا في البرلمان، حضرت له في ندوات علمية مختصه. وهو وزير، قالوا هو وزير. وضربوه بصاروخ وقتها. جريء، جريء جدا، ويقول راهو تونس قادره. ذكروا القول، الناس تضحك عليه، قال تونس تنجم تكون سنغافوره، ولكن نحلوا الملفات الحقيقيه. القوانين. اليوم يقول العباره، خلينا نلخصها خاطر على الوقت، نقول انه نحبوا نطوروا بلادنا. راهو اذا كان باش نكملوا نفكروا بالعقليه هذه، اي ملف باش نعملوا باش ثورة اجتماعيه. فبالتالي اليوم لازم نحطوا الملفات الحقيقية على الطاولة وبال dossier بال dossier ونحلوها. واللي قالوا على ستير، فعلا حرائق تمت كبيرة وشوية نسفت بنزرت بكلها. اللي قالوا على حرف القصرين صحيح، اللي قالوا على الفوسفات صحيح. اليوم افاق تونس عمل انتداب نتاع يا ميسي يا رونالدو. يا رونالدو، exactement. عمل انتداب من الوزن الثقيل اليوم افاق تونس، ولكن تقعد العبد في عنده اكل، يعني عبد يوصف بالكدا وعنده هو كفاءة. وهو كفاءة في نهاية الأمر كفاءة. هو عوقب لأنه كفاءة، وربما قد يكون رئيس حكومة منافس ليوسف الشاهد وقت للمناضل الكبير يوسف الشاهد، شخصية العظيمة في بلادنا. 52. فقرر أنه يستعمل ملف كيف ما استعمل مع برشا من اصدقاء. قانون الصرف، هو كيفاش قال قانون الصرف هذاك اللي هو قانون archaïque. وابعد، شوف عندك شخصية تعرف الملفات كيف ما هكا، مشهود نجحت في القطاع الخاص. رشح لرئاسة الحكومة ولا قبل رئيس الجمهوريه. رئيس الجمهورية قال عنده 126 صوت. اي عاد ما عنده وقتها، خاطر ما اصحابه هو وسي نبيل قروي، donc وقتها نبيل. لا لا لا، يمكن خاطر خاله قال كلام في سي قيس سعيد ما عجبوش، هذاك عليه ما نجمش يختاروا رئيس الحكومة. على خاطر خاله. ربما قلت ربما اللي فكروا خاله سي عياض بن عاشور، بن عاشور اللي انتقد بشده برنامج سي مشروع رئيس الجمهورية قيس سعيد. على كل شيء مؤسف اننا نلقاو في نفس الوقت ناس عندها تخمم، عندها برنامج، عند تعرف بالضبط الملفات والاولويات بتاع البلاد هذيا، ينحيوها، يبعدوها، يرفضوها، وتجيب شخص فشل في الانتخابات الرئاسية والتشريعيه وعنده تجربه فاشلة كوزير ماليه وكوزير السياحه، ثم تجيب اداري قا روحه وزير، ثم قا مستشار فوزير فرئيس حكومه، وتكون الاختيارات تصير على راس الحكومة بشكل هذا. ما نقولوش فضل عبد الكافي احسن ما فما في تونس، لكن في وقت اختيار رئيس حكومة لازمك تختار شخص عنده مشروع وعنده برنامج ويعرف غدوه شنو ينجم، كان ثم مشاكل كيفاش يتم ادارتها. Exactement. هو حتى وقت اللي ترجع في الاختيار نتاع وقتها نتاع سي الياس الفخفاخ، وقتها كان معناها زوز خاطر ثوري، خاطر يمن بالثورة هذاك اختاروه. فما عباد عندهم CV اكثر منه، معناها نحكيو منجي مرزوق والا حتى على حكيم بن حمود. على كل حال هذيك تبقى الاختيارات عند سيد رئيس الجمهوريه، هكا اخترنا احنا النظام. يختار ويقعد قاعد في القصر، ما عاد يدخل في حد شيء، يصير. وين؟ يعمل في قابل حركة الشعب وقابل التيار الديمقراطي، ما ثم حتى شيء. صفحة رسمية للرئاسه. ما ريناش شوية سي العروي، ظهر لي فما. Donc ان شاء الله نشوفوه سيد رئيس الجمهورية في الايامات الجاي يحكي لنا على الاقل ويدلي بدلو في الازمة دي. شكرا لك سي عبد السلام، شكرا لك كوثر. Tout de suite اخبار 8 على موزايك FM، 8 ودقيقة على موزايك.